السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ كلشي مزيان. اليوم ان شاء الله غادي نشوفو ليكزارسيس اللي زلت بروف ديالكم. بالنسبه ليكزارسيس نيميرو 1 ديجا كنت خدمتو معاكم في لا فيديو بريسيدونت، لونتربريز بادئ. اذا غنمشيو دابا نشوفو ليكزارسيس نيميرو 2. هاد ليكزارسيس نبدل واحد شويه على لي زيكزارسيس اللي كنا كنخدموهم، وحتى هاد لي زيكزارسيس اللي نزلتهم هي اخرين راه عاديين. دونك عندكم هنايا l'entreprise S fabrique et commercialise au Maroc par l'intermédiaire de l'entreprise M distribution des ordinateurs. Stagiaire dans cette société, vous êtes chargé de faire le point sur la récente évolution financière de S. Pour cela, vous disposez du bilan de N-2 à M. إذن في l'exercice ديالك عطاتك البيلون de 3 ans. صافي عطاتك البيلون N-2 N-1 و N. صافي مزيان. اذا بالنسبه عندك تما في البيلون اللي عطاتك لاكتيف وحده والباسيف وحده، حيت سي نورمال عندنا تما 3 ما يمكنش يجي بيلون واحد، يعني في ستار في يعني يجي بيلون واحد معوض يمكنش. اذا عندك تما دي زانفورماسيون كومبليمونتير. بالنسبه للترافاي فير برومييرمون كيقول لك établissez les 3 bilans financiers صافي باردون les 3 bilans financiers en grande masse. دونك كما كنعرفوا بيلون فينونسي اون غروند ماس هو بيلون فينونسي كوندونسي، ولكن هي في كوليكسيون ما عملتش بيلون فينونسي كوندونسي، عملت ديتايي، ولكن اون ميم طون راه هو كوندونسي. علاش؟ حيت ديتايي لان هاد البيلون هادو غادي يكونوا فيهم دي موديفيكاسيون، غادي يكونوا فيهم دي تريتمون. اذا مادام كاينين دي تريتمون ضروري غضطر انك تنزل بيلون فينونسي ديتايي. و ميم طون شنو عملت؟ يعني في وسط البيلون فينونسي ديتايي كتجي وكل كلاس كتعمل لها التوتال ديالها. صافي كما كتشوفوا هنا التوتال لاكتيف ايموبيليزي، ومن بعد غنجبروا التوتال فالور ديكسبلوطاسيون، غنجبروا التوتال فالور رياليزابل. صافي يعني ما ماشي بيلون ديتايي وما تدعمل كوندونسي، لا غتعمل بيلون واحد، يعني بيلون واحد فيه لي ديتاي لي تريتمون اللي عدلت، و ميم طون غادي يكونوا فيه التوتال بكل كلاس. صافي مزيان. بالنسبه للطابلو دو بلو موان فاليو هنا ما غيكونش عندنا، حيت ديجا ما كاينش شي اليمون داكتيف اللي طلعت ولا هبطت القيمه ديالو، حتى لي زيليمون داكتيف فيكسيف راه ديجا ما كاينينش في هذا ليكزارسيس هذا. مزيان. دونك نحاولوا نبداو بالنسبه هذا لاكتيف ايموبيليزي ديالنا. دونك غادي ننزلوا لي كونط كيما عندنا تما في بيلون كونطابل. بالنسبه مثلا لاني ان عندك تما الفون كوميرسيال 10000، ها هو عندك التيران 100000، عندك كونستركسيون 485000، عندك هنايا انستالاسيون تكنيك 13 مليون 660105، عندك هنايا اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل 2 مليون 216438، عندك هنايا عاود هادو المهم لي مونطون كاملين كيما هما. صافي تيتر دو بارتيسيباسيون كاس عندك تما في بيلون كونطابل اللي تعطى لك في ليكزارسيس 4 مليون 24538. ودابا هنا ما تنساش كاين واحد قضيه دو ستوك دو سيكوريتي. سمحوا لي واحد الدقيقه خايله. اذا قلنا بالنسبه لي سيتر دو بارتيسيباسيون حتى هما نزلنا المونطون ديالهم كما هو. دونك دابا انا الا مشيتي لي زانفورماسيون كومبليمونتير، طبعا حتى دابا في بيلون كونطابل لاكتيف ايموبيليزي كيوقع فحال تيتر دو بارتيسيباسيون حسب اللي عندكم تما. دونك الا مشيتي لي زانفورماسيون كومبليمونتير غتبان لا بروميير انفورماسيون كتقول لك il faut considérer que le stock de matières premières ne peut être inférieur à 1,5 مليون درهم. شنو كيعني هذا؟ كيقول لك بلي ستوك ماتيير بريمير ما يمكنش يكون اقل من 1,500,000 درهم. يعني حنايا في وسط لونتربريز ديالنا ملي غادي يوصلنا ستوك ماتيير بروميير 1,500,000 درهم ما خصناش نزيدو نحاديو فيه، خصنا ضروري نمشيو ونجيبو ستوك اخر. واضح؟ يعني هنا كنعرف ان ملي كيقول لي لو ستوك نو بو اتر انفيريور ا مثلا 1,500,000 درهم، كنعرف ان 1,500,000 درهم هو لو ستوك دو سيكوريتي، سيتادير لو ستوك اوتيل. صافي اذا غنجي لنا طبعا ستوك اوتيل قلنا كيدخل في لاكتيف ايموبيليزي، هو ستوك اوتيل ماتيير بروميير. وما تنساش خصك تحيدو من الفالور ديكسبلوطاسيون حتى نوصلوا لها. دونك ستوك اوتيل ماتيير بروميير غادي يكون هو 1,500,000 درهم بالنسبه لاني ان. هذه الماتيير بروميير. بالنسبه للبرودوي فيني عاش كيقول لك اي كو لو ستوك مينيموم دو برودوي فيني اي دو 800,000 درهم. لو ستوك مينيموم يعني هو ستوك اوتيل، هو ستوك دو سيكوريتي. دونك حتى البرودوي فيني غيكون هو 800,000 درهم. فوالا. دونك طبعا لا ميم شوز بور توت لي زاني بالنسبه للايمان اخرين كاملين. ستوك دو هذا ديالاش. دونك قلنا الماتيير بروميير هو 1,500,000 وهنايا 800,000 وهنا عاود نفس الشيء. صافي مزيان. دونك دابا ما كاينش شي كونط اخر اللي غادي يدخل في لاكتيف ايموبيليزي طبعا، حيت
هذه لانفورماسيون الوحيده اللي كتخص لاكتيف ايموبيليزي. دونك نمشيو للفالور ديكسبلوطاسيون. هانتوما فالور ديكسبلوطاسيون كما كنعرفوا كيكونوا تما غير لي ستوك. دونك عندك تما في البيلون ديالك تينا دو تيب ستوك ماتيير بروميير و برودوي فيني. دونك فوزافي لو شوا، عندكم الاختيار كيفاش ما بغيتو تخدموه خدموه، المهم تحافظوا على البرانسيب لو كلاسمون رودريسمون. بالنسبه للماتيير بروميير هي شنو عملت؟ جات كتبت ستوك ماتيير بروميير كيما عندها في بيلون كونطاب مونطون ديالو، برودوي فيني نفس الشيء عاود كيما عندها مونطون ديالو، وديك الساعه عاد جات وعملت ستوك اوتيد ماتيير بروميير وعملت له ناقص، يعني هي حيداتو لان راه ديجا دخلته هنايا، اذا خصها تحيدو فالور ديكسبلوطاسيون، وهنايا عاود برودوي فيني نفس الشيء عاود حيداتو نزلاتو بالناقص. نتينا كنتي تقدر تجي مثلا تعمل هنايا غير جوج سطور ماتيير بروميير برودوي فيني، ولكن ما تنزليش المونطون هذا، غتعمل لي 4 مليون و 988 الف 211 ناقص مليون و 500 الف، واللي خرج لك هو اللي غتنزلو لي هنا، وعاود 13 مليون و 534 الف و 648 ناقص 800 الف، واللي خرج لك هو اللي غادي تنزلو ليه هنايا في برودوي فيني. صافي نفس الشيء بالنسبه لي زوطخ اني. صافي ان موان 1 ان موان 2. داكوغ. دونك كل كلاس كتكمل منها كتعمل هنايا التوتال ديالها. نمشيو دابا للفالور رياليزابل. دونك بالنسبه للفالور رياليزابل، الفالور رياليزابل عندك تما طبعا الفالور رياليزابل هي في بارتي ديال لاكتيف سيركولون، لي كونفلي بقاو لي في لاكتيف سيركولون غير ستوك كاملين غيدخلوا في الفالور رياليزابل. ها دونك عندك تما افونسي ا كونت. دونك افونسي ا كونت ما نزلناهم هنايا، مشينا 1638. ها عندك هنايا كليون تا هو نزلناه كيما هو. عندك تما واحد لانفورماسيون كونسيرنون لي كونسيرنون لي كرايونس كليون، ولكن هذيك عندها علاقه يعني لا دوزيام كيسيون ساعه نوصلوا لها. دونك هنايا الكونت كليون غيدخل بنفس المونطون اللي كان عندك في بيلون كونطابل 28 مليون 385 30. وهنايا اوتر كرايونس حتى هي عاود بلو ميم مونطون غتدخل. ها ولكن كتلاحظوا ان راه ديجا في بيلون ديالنا بيلون كونطابل كان عندنا واحد الكونت اخر في لاكتيف سيركولون اللي هو شارج كونستاتي دافونس. دونك ولكن شارج كونستاتي دافونس عندك تما واحد لافورماسيون. مشي معايا لافورماسيون الثانيه كتعطيك تهضر لك تما على المويان دي كرايونس كليون، هادي عاد نحتاجوها. من بعد تقول لك les charges constatées d'avance sont à déduire des capitaux propres. sont à déduire des capitaux propres. اذا دائما اذا مشات وعطاتك هاد لانفورماسيون هادي، اذا كان بيلون ديالك فيه شارج كونستاتي دافونس وعطاتك هاد لانفورماسيون هادي، اذا قالت لك شارج كونستاتي دافونس ا ديدوير دي كابيتو بروبر، شنو غادعمل؟ يعني نتينا ما تدخلونيش في الفالور باردون ما تدخلونيش في الفالور رياليزابل. صافي دخلونيش هنايا، حيدو من تما ما تدخلوهمش، وعاد غنمشيو غنقصو من الكابيتو بروبر تنوصلوا للجهات الباسيف ونهضر عليهم معاهم. اذا دائما لي شارج كونستاتي دافونس صافي اذا قالت لك سون ا ديدوير دي كابيتو بروبر، انت غتنقصوا من الكابيتو بروبر، ولكن اون ميم طون ما تنساش انك تحيدهم لي من الفالور رياليزابل. واضح؟ حيدهم من الفالور رياليزابل مره. صافي كما كنعرفوا لي شارج كونستاتي دافونس راه ديجا الناس اللي قراو معايا عام نيفاس كونطابيليتي جينيرال اس 2 كنت هضرت عليهم. شارج كونستاتي دافونس هو واحد كونت الكريونس، كونت كلاس 3 ماشي كونت دو شارج. دونك هنا نورمالمون كونت كلاس 3. دونك علاش؟ حيت شارج كونستاتي دافونس هي كتكون شريتي مثلا مارشونديز خلصتيها في هذا العام 2020، ولكن هي غتوصل لك حتى 2021. دونك مثلا خلصتي عليها 5000 درهم. دونك 5000 درهم في هذا لوكا كتسمى شارج كونستاتي دافونس. خلصتي السلعه في 2020 وغتوصل بها حتى 2021. دونك في هذا لوكا هذا كيتسمى هذيك فلوس سون دي كرايونس بحال اللي سلفتيهم له مصافي، الا تعطيتي فلوس ما صبرتي والو مزيان. اذا كيتسماو شي حاجه اللي هي كتدخل في الباتريمون دو لونتربريز، في لاكتيف دو لونتربريز مزيان. ولكن هنا علاش هي قالت لك سون ا ديدوير دي كابيتو بروبر؟ يعني بحال اللي اعتبراتهم ان صافي يعني مثلا السلعه غتكون جات لنا، يعني حنا استقبلنا المارشونديز، اذا واش عندي الحق انني نقول هذيك الفلوس انهم ما باقيين ديالي؟ بحال اللي انا كان يعني عطيتهم بالمسبق وباقي انا كنتسنى مثلا باقيين ديك الفلوس محسوبين عليا باقيين ديالي. لا، اذا كنتي صبرتي السلعه ديالك اذا صافي هذوك الفلوس مولاهم ما بقاوش ديالك، اذا غتحيدهم لي من هنا وبالتالي غيتنقصوا لك من الكابيتو ديالك. ما علينا، دائما شتي هاد لافورماسيون هادي اذا كان عندك شارج كونستاتي دافونس وعطاتك هاد لافورماسيون هادي، يعني غتحيدهم لي من فالور رياليزابل و ميم طون غتنقصوهم من الكابيتو بروبر. مزيان. دونك ما كاينش شي كونط اخر غيدخل هنايا على حساب ليكزارسيس اللي عندكم. صافي طبعا عاود التوتال فالور رياليزابل. بالنسبه للفالور ديسپونيبل عاود ما كاين حتى شي تحويل فيهم. دونك غيدخلوا بلي مونطون ديالهم في الايمان كاملين كما كانوا عندك في بيلون كونطابل. هنا ما كاين ني تي في بي فاسيلمون نيغوسيابل ني اف اس كونطابل ني حتى شي حاجه. مزيان. دونك هذا التوتال اللي عندكم هنايا التوتال فالور ديسپونيبل هما نيتهم كيتعاودوا. ومن بعد التوتال
جينيرال د لاكتيف. صافي بالنسبه للعام ان غيكون هو 72 مليون 255637. هنايا غيكون عندك عاود 58 مليون 755436. وهنايا غيكون 52 مليون 441902. صافي مزيان. دونك نمشيو دابا للباسيف. بالنسبه للباسيف عندك هنايا كابيتال سوسيال غنزلوها نيتو. بالنسبه للريزولطا د ليكزارسيس عندك تما واحد لافورماسيون كتقول لك بلي لا تروازيام انفورماسيون كتقول لك elle n'est prévue aucune distribution de bénéfice. يعني ما غادي نفرقوش البينيفيس، ما يكونوش كاينين لي ديفيدون، ما نكونوش كنفرقوا الربح على لي زاسوسي. اذا الريزولطا كامل غيبقى في الكابيتو بروبر، فهو كما كتشوفوا هو كيدخل بالمونطون ديالو كما هو كما كان عندك في بيلون كونطابل، ما غتنقص منه والو، كاين شي لي ديفيدوند. دونك ما تنساش طبعا هنا نورمالمون سينا في البيلون كونطابل لي كابيتو بروبر ديالك كانوا فيهم غير كابيتال سوسيال وريزولطا. ما تنساش هنايا راه ديجا قلنا قالت لك باللي لي شارج كونستاتي دافون سون ا ديدوير دي كابيتو بروبر، يعني غتنقصوا من الكابيتو بروبر، اذا ها هما غنزلوا من هنايا بالناقص. صافي بالنسبه للعام ان كانوا عندك في لي شارج كونستاتي دافونس 1 مليون 673,811 غادي نقصيهم. هنايا كان عندك عاود 1 مليون 11,078. صافي غادي نقصيها عاود. والعام الثالث راه ديجا ما كانوش فيه لي شارج كونستاتي دافونس، اذا ما عندك ما تنقص. صافي نزل لي عاود التوتال ديال الكابيتو بروبر هنايا. طبعا ما كاينش شي كونط اخر غيدخل هنايا في كابيتو بروبر على حسب لي زانفورماسيون اللي تعطاو في ليكزارسيس. نمشيو عاود لي ديت الون اي موان تيرم. كانوا عندك تما غير لي زومبران، رد البال لي زومبران عطاتك دي زانفورماسيون كومبليمونتير في واحد الطابلو تما. دونك فحال مثلا العام ان عطاتك تما لومبران كان هو 19000 كان هو 19 مليون 860602. صافي اصلا رجعتي بيلون كونطابل في الباسيف غتبان لومبران هو نيتو في العام ان، هو اللي عندك تما في الطابلو. دابا هي كتقسمو لك كتقول لك شحال ا بلس دانو شحال ا موان دانو. اذا حنا غندخلو غير ديك البارتي اللي ا بلس دانو هنايا، اللي هي بالنسبه للعام ان 16 مليون 349108. صافي هنا عاود 7 مليون 794 7 مليون 794,549. صافي وهنايا عاود 14 مليون 24493. صافي دخلنا غير ديك البارتي اللي هي ا بلس دانو. مزيان. دونك هنا التوتال لي ديت انو اي موان تيرم. نمشيو لي ديت ا كور تيرم. دونك هنا نورمالمون يا اما تبدا بلي كونط اللي عندك تما عاد تجي وتنزل لي ديك البارتي د لومبران اللي هي ا موان دانو، ولكن بغيتي تبدا بها المهم تحافظ لي برانسيب لو كلاسمون ودريسمون. هي انا بدات بها، اذا دخلت ديك البارتي د لومبران بعد اللي هي ا كور تيرم. اذا مشيتي لديك الطابلو غتجبر تما لومبران ا موان دانو بالنسبه للعام ان هو 3 مليون 512,494. صافي ها هي. هنايا عاود 1 مليون 58,364. وهنايا 1 مليون 693,126. صافي 126. صافي مزيان. دونك ومن بعد ديك الساعه افونسيها كونت هنايا جات نزلاتهم كيما هما عاديين كيما كانوا عندها. ديت فورنيسور عاود اوكين انفورماسيون، دونك غنزلهم كيما هما. ديت فيسكال عاود لي ديت اللي عندك مع لي تايني كيما هما، ما عطاتش ليهم حتى شي انفورماسيون. Voilà, donc غادي ننزل دابا التوتال ديال لي ديت ا كور تيرم. بالنسبه للتريزوري باسيف il n'existe aucun compte pour toutes les années، يعني ما كاينش شي كونت تريزوري باسيف. مزيان. توتال جينيرال عاود توتال الباسيف. طبعا بالنسبه لكل عام توتال باسيف دو تيتر ايغال لو توتال اكتيف. توتال باسيف هنايا هو 72255 72 مليون 255,647. دونك هو نيت ولا غيكون عندك في لاكتيف طبعا ضروري ها هو. صافي عاود بالنسبه ل ام موان زان نفس التوتال خصو يكون حتى ام موان 2. صافي اذا نتمنى تكونوا فهمتوا بالنسبه للبريزونطاسيون دو بيلون فينونسي لا بروميير كيسيون. دونك نجوزو دابا لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون كتقول لك هنايا porter un jugement sur la situation financière de la société et indiquer si elle a les moyens de poursuivre sa stratégie de développement. دونك هنايا غادي اناليزيو غادي نعطيو واحد الجوجمون على لا سيتوياسيون فينانسيير دو لونتربريز، ونشوفوا واش هاد لونتربريز غيكونوا عندها لي مويان باش انها تقدر تكمل لا استراتيجي ديالها. صافي مزيان. دونك هنا اولا استاذ ديالكم شنو قالت لونتربريز ا انفيستي اون 2 ans. مزيان. دو بوين عملت قالت بلي لاكتيف ا بلوس دان نو passe de 20 millions à 26 millions entre M-2 et N. Donc هنا قالت بلي لونتربريز عملت دي زانفيستيسمون. علاش؟ حيت قالت بلي لاكتيف ايموبيلي ديالها طلع من 20 مليون حتى 26 مليون طبعا خلال 2 ans، يعني بوندون 2 ans، يعني M-2 حتى N. طبعا الا جيتي هنا لاكتيف غتلاحظ ان عندنا عندك هنايا بالنسبه لهذا سمحوا لي
هو اذا لاكتيف ديالها كيطلع من 20 مليون حتى 29 مليون في ان موان دو كان 20 مليون هنا يرجع 29 مليون. دونك لاكتيف ايموبيلي يطلع سي نورمال كنكونوا عملنا دي زانفستيسمون. هذا كيبين على اننا عملنا دي زانفستيسمون بوندون 2 زون استثمرنا في لي زيموبيليزاسيون نوفيل. مزيان دونك هنايا سوا ان اكرواسمون دو 30% اونفيرون يعني تا صغير بالبورسونتاج وصافي. بغيتي زيدها زيدها بغيتي ما تزيدهاش ما تزيدهاش واضح. يعني قالت لك بلي واحد الزياده 30% حوالي 30% صافي. دونك هادي غير لا فارياسيون. اذا بغيتي تحسب هاد البورسونتاج ساهل شنو غادي ندير. دونك لا فارياسيون دائما لا فورمول ديالها شنو كتساوي. اذا كنتي مثلا كتحسب الفارياسيون ديال الطلبه يعني الطلبه هذا العام ناقص الطلبه العام اللي فات على الطلبه العام اللي فات في 100. هذه هي القاعده ديال الفارياسيون. كنتي كتحسب الفارياسيون مثلا د العواول العواود هذا العام ناقص العواود العام اللي فات العواود العام اللي فات في 100 صافي. اذا خرجت لك مثلا عملتي هاد القاعده وخرجت لك مثلا 0.15 او مثلا 15 اش كيعني هذا كيعني يعني بوزيتيف خرج لك 15 كيعني ان مثلا العواول تزادوا ب 15% في هذا العام بارابور العام اللي فات. اذا خرج لك من ناقص مثلا ناقص 15 كيعني ان العواول نقصوا ب 15% في هذا العام بارابور العام اللي فات عاديه صافي. اذا هنايا باش تعرفوا ديك 30% كيفاش جات. دونك لاكتيف ايموبيليزي قالت لك باللي طلع حوالي 30%. اذا غادي نجي هنا غادي نعمل لاكتيف ايموبيليزي العام ديال العام ان اللي هو 29 صافي نعملو 26 مليون. دونك يعني ديجا قالت تما اونفيرون 26 ناقص 20 ناقص 20 مليون ان موان 2. طبعا هي كتاناليزي على عامين كامله يعني من هنا لهنا صافي ما كتبقاش الديتاي في كل عام. ها دونك كتساوي تقسيم 20 كتساوي ضرب في 100 كتساوي 30 صافي كتعطيك 30%. واضح يعني 30 ستادير بوزيتيف. دونك هنا كنعرف ان لاكتيف ايموبيليزي تزاد ب 30% صافي. ها هي هنا كتقول لك بشحال تزاد يعني بلي مونطون وهنايا بشحال تزاد بالبورسونتاج كتعطيك اونفيرون يعني حوالي. دونك دون لو ميم طون يعني في نفس الوقت لي كابيتو بيرمانون c'est-à-dire les capitaux propres plus les dettes à long et moyen terme ont augmenté de 42%. دونك هنايا نورمالمون ما جاتش 42%. دونك هنا كاين واحد لا فوت هنايا حيت الا مشيتي تحسب الفارياسيون ما فعلا تزادوا ولكن ماشي ب 42%. ها هما لي كابيتو بيرمانون يعني ملي كنقول كابيتو بيرمانون يعني لي ديت à long et moyen terme et les dettes او باردون اي لي كابيتو بروبر. ممكن نديو غير 35 مليون 16 واخا ما يكونوش اكزاكت. 35 زائد 16 هي 49 51 كابيتو بيرمانونت ان وهنايا 25 14 35 39 دونك غادي نعمل 51 ناقص 39 كتساوي تقسيم 39 غادي نضرب في 100 هكا تعطيك 30 فاصلة 30 وشي حاجة قول presque واحد 32% ou bien 31% قول 32% ما علينا. اذا دونك هنايا خصها تكون 32% ماشي 42%. دونك سي نورمال كنلاحظوا ان راه لاكتيف ايموبيلي طلع وحتى لي كابيتو بيرمانون طلعوا. دونك طبعا كتلاحظ ان لي كابيتو بيرمانون طلعوا اكثر من لاكتيف ايموبيليزي يعني هنا. دونك elle s'est donc donné les moyens de sa stratégie de croissance en ayant recours à un financement. دونك بالنسبه نشوفوا لي مويان ديالها باش نعرفوا واش تقدر تكمل في الاستراتيجي ديالها تكمل في الخدمه ديالها ولا لا. دونك هنا غادي نمشي نشوفوا لي مويان دو فينونسمون. مويان دو فينونسمون غادي نشوفوا انترن و اكسترن. انترن عندك هنا augmentation des capitaux propres de 25 à 30 millions de dirhams dans le bilan comptable. مزيان دونك هنايا 25 à 30 نورمالمون هنا ما كاينش خصها تهضر على البيلون كونطابل خصها تهضر على البيلون فينونسيير. حنا كنعملوا واحد لاناليز فينونس كنعملوا واحد الجوجمون على السيتوياسيون فينونسيير. اذا خصنا ناخذوا بعين الاعتبار لو بيلون فينونسي ماشي لو بيلون كونطابل. دونك هنايا لي كابيتو بروبر كابيتو بروبر. دونك الا مشيتو تما لي كابيتو بروبر 30 دونك 25 35 ماشي 25 30 هنا خصها تكون 35 ماشي 30 ما علينا. اذا نتوما رجعوا غير بيلون فينونسي اناليزيو منه. دونك هنايا نتوما كتشوفوا لي كابيتو بروبر ديالنا 25 35 حتى في بيلون كونطابل تقريبا تزادوا من 25 ل 35 عاود. دونك و كنلاحظوا ان
l'autofinancement, le résultat, le résultat passe de 0,8 à 6,7. Ça fait le résultat حتى هو طلع هو 0,8 مليون يعني 800 ألف وشي حاجة حتى 6 مليون و700 ألف يعني 6.7 المليون. مزيان. إذا كنلاحظوا أن الكابيتال طلع وحتى يعني الريزولتا حتى هو طلع مزيان. دونك هادو لي سورس دو فينونسمون اللي هما انترن صافي. ونشوفوا لي سورس دو فينونسمون اكسترن سيتادير هما لي ديت. دونك اونغمونطاسيون دي ديت ا بلوس دان نون سورتو اون اني ان صافي. كيما كتشوفوا هنايا في العام ان طلعوا لنا لي ديت ديالنا اللي هما ا لون تيرم هما. دونك عندك هنايا كانت 14 هنايا رجعت 16 مليون صافي. وهنايا كاين واحد ديمينيسيون او نيفو دو لي ديت صافي. دونك انا شنو قالت لك هي قالت لك cette augmentation a sans doute été rendue possible par le remboursement des emprunts en N-1 صافي. حيت ديجا نقدروا مثلا مادام طاحوا لنا لي ديت في N-1 لي ديت ا لون تيرم طاحوا لنا في N-1 هنايا ها هما كتشوفوهم طاحوا بزاف يعني كيعني اننا كنا مثلا رومبورسينا لي ديت ديالنا في N-1 وبالتالي هنايا في العام ان عاود نوضنا عملنا عاود دي ديت الو اي موين تيرم نوفو عاود باش نقدروا نفينونسيو يعني لي زيموبيليزاسيون ديالنا ولي بوزوان ديالنا علينا. دونك دونك دابا عاد غادي نجيو نعطيو واحد الجوجمون. دونك كنقولوا باللي لاكتيف ا موان دان عاود ماشي غنجيو نعطيو واحد الجوجمون زعما هذا هو الجوجمون يعني كامل هادشي كامل جوجمون. اذا هنا غنهضروا على اون سكي كونسيرن يعني l'exploitation de l'entreprise. Donc l'actif à moins d'un an a augmenté de 48% environ en 2 ans. L'actif à moins d'un an هو l'actif circulant واضح. يعني اذا مشيتي عاود تحسب لا فارياسيون ديال لاكتيف ديالك سمحوا لي. اذا قلنا دابا بالنسبه للاكتيف سيركولون ديالنا سمحوا لي. دونك لاكتيف سيركولون كتقول باللي طلع ب 48 ماشي 48 خصها تكون تما 45% واضح. خصها تكون 45% حوالي 45% في 2 زون. كيفاش من حسبناها سهله. دونك لاكتيف سيركولون ديالك هو الفالور ديكسبلوطاسيون زائد الفالور رياليزابل. اذا غادي تجي غتجمع لي هذا توتال فالور ديكسبلوطاسيون مع توتال فالور رياليزابل ان ناقص توتال عاود هادو مع بعضهم يعني ناقص لاكتيف سيركولون ان موان 2 صافي. دائما ان ناقص ان موان 2 على ان موان 2 في 100 يعني هذا مع هذا ناقص هذا مع هذا تقسم يعني داكشي اللي يخرج لك قسموا على هذا زائد هذا صافي. قسموا يعني على لاكتيف سيركولون ان موان 2 وضرب في 100 غادي تعطيك 45 فاصله. يعني هناك بوزيتيف يعني كنعرف ان لاكتيف سيركولون طلع ب 45% في ان بارابور ان موان 2 يعني بوندون 12 صافي. مزيان. دونك بالنسبه كتقول عاود باراليلمون يعني في نفس الوقت يعني لا ديت ا موان دان نو سيتادير الباسيف سيركولون صافي. لي ديت ا كور تيرم اون نون بروغريسي que de 33% صافي que de 33% ها. دونك هنا الباسيف سيركولون باش تعرف نورمالمون باش حطلع صافي. شنو غادي نعمل ديت ا كور تيرم هي 20512 و540 ناقص 12000 679 باردون 679 و 486 كتساوي تقسيم 12679 و 486 كتساوي ضرب في 100. دونك لي دوني هنايا ماشي هما هادوك عندها الصراحه. دونك ما كتخرجش هيدا تخرج كتار نورمالمون. هنا قلنا باردون لي ديت ا كور تيرم. لي ديت ا كور تيرم نورمالمون ما تزادوش بهذا ما تزادوش غير 33% بالعكس. دونك هنا هاد الكومونتير هذا خصو يتبدل حيت لي ديت ا كور تيرم تزادو ب 61% 61% نورمالمون. يعني لي ديت كانوا زايدين على لاكتيف سيركولون واضح. يعني هنا في هاد لوكا هذا اذا كانوا نورمالمون دابا هي هنا شنو عملت شوفوا سبعوا معايا مزيان. دابا هي على حساب هاد لي دوني هادو 48 معلم ان قلنا هادي 45% ماشي 48 ولكن بحال تقريبا قالت باراليلمون لي ديت ا موان دان نون نون بروغريسي كو دو 33% مزيان. Ce besoin de financement
سي نورمال. هنا غيكون واحد البوزوان. علاش؟ لانك تلاحظ ان انتينا عندك لاكتيف سيركولون طلع ب 48 ب 45% ولا 48%. باغ كونطخ لي ديت ا كور تيرم طلعوا غير ب 33%. يعني شكون اللي كبر؟ يعني لاكتيف سيركولون. اذا حنا البوزوان ماشي كنكونوا كنعملوا لاكتيف سيركولون ناقص لي ديت ا كور تيرم. دونك اذا خرجك بوزيتيف كيكون كاين بوزوان، وفي هذا لو كادر طبعا غيكون كاين بوزوان لان لاكسيف سيركولون كبير على لي ديت ا كور تيرم. واضح؟ كتقول لك سو بوزوان دو فينونسمون سوبليمونتير اي كوفر بار في كو لاكرواسمون دي كابيتو بيرمانون اي سوبيريور ا سولوي دو لاكسيف ا بلوس دان نو. قالت لك باللي هذا البوزوان هذا مع ذلك انه غيكون ديجا مكوفري، يعني هذا البوزوان راه ديجا كوفر بار في كو لاكرواسمون دي كابيتو بيرمانون، يعني كبيره على لاكسيف ايموبيليزي. حيت قبيلتي قلنا باللي الكابيتو بيرمانون ولاكسيف ايموبيليزي بجوجهم طلعوا. واضح؟ دونك اذا مشيتي تحسب لاكرواسمون دو هذا لاكسيف ايموبيليزي كيعطيك 27%، يعني بريسك 30%. مزيان. وهذا باردون هذا كيعطيك 32%. واضح؟ يعني عاود شكون اللي طلع بزاف؟ الكابيتو بيرمانون كانوا طلعوا بزاف. اذا كان كابيتو بيرمانون كبير على لاكسيف ايموبيليزي يعني شنو؟ كيكون عندك الفون دو رولمون او لا ماشي الفون دو رولمون كيساوي الكابيتو بيرمانون ناقص لاكتيف ايموبيليزي. اذا هنا غيكون هنا راه حنا نورمالمون عندنا واحد لو فون دو رولمون بويسكو يعني لي كابيتو بيرمانون اوغمونت دو 42 باردون augmente de 32%, صافي et que l'actif immobilisé augmente de 30% par exemple. واضح؟ اذا سي نورمال غيكون كاين واحد لو فون دو رولمون. اذا هنا كتبغي تقول لك باللي حنا هنايا نورمالمون عاود واخا كاين واحد البوزوان راه ديجا غيتكوفرا من داك الفون دو رولمون اللي عندنا. واضح؟ هادشي اللي كتبغي توصل لك من هذا الكومونتير هذا من هذا الباراغراف هذا. ولكن في هذا لوكال لا، حيت اذا مشيتي تعاود الكالكول راه ما غتجبرش باللي غتجبر باللي لاكتيف اموان دو نو. واضح؟ غتجبر لاكتيف اموان دو نو كيطلع غير بشي 40% كنظن واقيلا. واضح؟ ولا 45. المهم غير هيدا. و هادو بالنسبه للديت ا كور تيرم غتجيهم كيطلعوا بكثار، غتجيهم كيطلعوا ب 61% تقريبا. واضح؟ اذا هنا نورمالمون غادي تقول باللي غادي تقول باللي لاكتيف ا موان دان نو اوغمونتي باغ اكزومبل دو 48% ولا 45%، ما عرفتش شحال خرجت ساعه نحسبوها. اون فيرون اون 2 ans parallèlement les dettes à moins d'un an صافي اون ما تقولش نو هيدا ان apostrophe انت لا تقول اون بروغريسي دو 61% كنظن خرجت لي 61%، يعني تزادوا ب 61%. واضح؟ صافي غتقول ديك الساعه اونتر بارونتيز زيدا غتقول اولا بلا ما اونتر بارونتيز غتقول سكي بيرمي à l'entreprise de dégager une trésorerie nette positive. صافي هنا غادي توقف. صافي حاولوا تكتبوها نتوما كتسمعوها في الفيديو. غتقول سكي بيرمي à l'entreprise de dégager une trésorerie nette positive. صافي بوزيتيف في à la fin. واضح؟ صافي. اولا تقدر تقول مثلا سكينو دون كوم افي مثلا ان بوزوان دو فينونسمون اكسيدونتير اونتر بارونتيز، يعني دابا غير العلامه الناقص، يعني غيعطينا واحد بوزوان بالناقص. واضح؟ et permet à l'entreprise de dégager une trésorerie nette positive. صافي مزيان. دونك المهم قولوا اللي بغيتو. المهم هنا المعنى هو ان نورمالمون يعني ملي عاودت الحساب انا جبرت باللي لاكتيف اموان دان نو يعني طلع ب 45% كنظن. باغ كونطخ لي ديت ا كور تيرم طلعوا ب 61%. دونك في هذا لو كا غيكون عندك نورمالمون واحد لو بوزوان اللي هو اكسيدونتير، البوزوان يخرج لك بالناقص يعني مزيان لونتربريز. واضح؟ يعني انت ديجا عندك الفون دو رولمون لان ديجا قبيله قلنا جبرنا باللي الكابيتو بيرمانون طلعوا بكثر من لاكتيف ايموبيليزي، ديجا غيكون كاين فون دو رولمون. وعاد هنايا ما بانش عندنا واحد البوزوان، بالعكس عندنا واحد ليكسيدون. دونك غادي تقول باللي ce qui nous donne comme effet un besoin de financement excédentaire, ça fait et permet à l'entreprise de dégager une trésorerie nette positive. Ça fait مزيان. إذا هنا نورمالمون غنقول باللي l'entreprise dans ces conditions a les moyens financiers de poursuivre sa stratégie de développement. طبعا علاش؟ لأن غيبقاو له الفلوس في الاخر بويسكو هي عندها واحد لا تريزوري بوزيتيف. اذا عندها لي موين باش ان لي موين فينونسيير باش انها تكمل في الطرافاي ديالها. صافي واضح مزيان. دونك نمشيو ليتود دي بوست كليون اي تيت فورنيسور. هادي عاديه الصراحه. دونك هنايا كيقول لك في لا 3 كيسيون
interpréter les valeurs et les modifications intervenues au niveau des postes clients fournisseurs. إذا ديجا عطاك واحد المعلومة قبيلتي على البوست كليون. شنو قال لك تما؟ قال لك في لا دوزيام انفورماسيون قال لك لا مويان دي كريونس كليون سو سيتو ا 45 جور. شنو زعما لا مويان دي كريونس كليون سو سيتو ا 45 جور؟ يعني حنا ملي كنطلقوا الكليون ديالنا بالكريدي يعني كيبقى 45 جوغ عاد كيرد لنا الفلوس ديالنا صافي، كيرد لنا فلوسنا على 45 جوغ صافي. واضح مزيان. اولا فحال نقول لك مثلا 45 جوغ كيبقى يرجع عندنا ويدي السلعه بالكريدي صافي مزيان. دونك لا مويان دي créances clients se situe à 45 jours sur les 3 années. L'augmentation du poste client de 17 à 28 millions de dirhams environ, soit 9 millions de dirhams, soit 65 65%. دونك هنايا قالت لك باللي لي كريونس كليون تزادوا من 17 مليون حتى 28 مليون، حوالي 9 المليون زياده ولا تما كثر 9 المليون، تما راه 11 المليون زياده ماشي 9 المليون مزيان، سوا 65%. عاود عطاتها هنايا بالفارياسيون. دونك اذا رجعنا نورمالمون هنا شوفوا لي كريونس كليون باردون ها هما. دونك لي كريونس اللي هما من 17 ل 28 لاحظتوها صافي 17 ل 28 مليون، 28 ناقص 17 دونك تقريبا واحد 65% الزياده هي هذيك صافي. ولكن بالمونطو راه هنايا 28 ناقص 17 غادي تعطيك 11 يعني 11 مليون ماشي 9 مليون. سي كاين دي فوت هنا علينا. دونك قلنا يعني حوالي 65% الزيادة اي probablement dû هنا اس تخصها تكون اي probablement dû à l'accroissement du chiffre d'affaires. سي نورمال الا تزادوا لك لي كريونس كليون يعني الشيفر دافير ديالك طلع، يعني المبيعات ديالك تزادوا، يعني انت كتبيع بزاف للناس وكتطلع هادشي كيتزادوا عندك لي كريونس كليون، يعني بزاف الناس كيجيو يشريو من عندك كتبقى تسلم الفلوس. يعني اذا طلعوا لي كريونس كليون يعني شيفر دافير تزاد، هذه عاديه. دونك اليمون بوزيتيف دان بوين دو في كوميرسيال. قالت لك انا بلي بواحد بوين دو في كوميرسيال راه هذه واحد الحاجه اللي هي بوزيتيف بور لونتربريز، يعني الشيفر دافير ديالنا كيتزاد، يعني المبيعات ديالنا كيتزادوا، راه مزيان. دونك هنا ديت فورنيسور عاود كيقول لك دون لو ميم طون لي ديت فورنيسور باس دو 7 مليون à 11,7 millions de dirhams environ et augmente ainsi de 60%. هنا الا جيتي تشوف عاود راه حتى لي ديت فورنيسور تا هما بداو تزادوا من 7 ل 11 صافي، 7 مليون 11 مليون، 11 ناقص 7 تقسيم 7 في 100 دونك حوالي شحال قالت هي تما هي هذيك حوالي 60%. انا خرجت لي هنايا 57 هي هذيك، دونك حوالي 60% الزياده. دونك هنا باقي ما كملناش طبعا troisième كيسيون. دونك كتقول لك باللي حيت هي في لا troisième كيسيون شنو كتقول لك تما؟ كتقول لك انتربريتي ومن بعد كتقول لك اي ce une évolution favorable pour la société sur le plan financier et commercial. دونك هنا اشنو غادي تقول هي؟ غتقول باللي le besoin de financement supplémentaire de 9 millions de dirhams pour financer l'accroissement des créances clients n'est que partiellement compensé par l'augmentation des dettes fournisseurs qui n'est de 4,7 millions de dirhams. هنا كتقول لك باللي حنا نورمالمون يعني مادام لي كريونس كليون ديالنا قلنا تزادوا ماشي ب 9 مليون 11 مليون راه صحه لكم قبيلاتي ولي ديت ديالنا يعني تزادوا بشحال غير بواحد هانتوما كتشوفوا من 7 ل 11 يعني بواحد 4 المليون، يعني نورمالمون غيكون عندنا واحد لو بوزوان دو فينونسمون ضروري. انت طلقتي لي كليون ديالك 11 مليون ومعلم ان لي فورنيسور ديالك عطيناك غير 4 مليون السلعه مثلا كريدي، اذا سي نورمال غيكون عندك واحد لو مونك دارجون. دونك هي كتقول لو بوزوان دو فينونسمون سوبليمونتير دو 9 millions de dirhams pour financer l'accroissement des créances clients n'est que partiellement compensé par l'augmentation des dettes fournisseurs. واضح، يعني ديك 9 المليون اللي طلقناها للفورنيس لي كليون ديالنا يعني حنايا هانتينا كتشوف يعني نقدروا نغطيو منها غير شويه، لان لي فورنيسور ديالنا كيعطيونا غير 4 المليون د الكريدي
واضح. انت طلقت 9 المليون الكريدي، باردون 11 ماشي 9، هذيك راه غلطه تما. دونك طلق 11 مليون الكريدي، معني بان لي فورنيسور ديالك عاطينك غير 4 مليون الكريدي، اذا سي نورمال غيكون عندك مونك دارجون. صافي واضح. اذا علاش كنقول باللي pour financer l'accroissement des créances clients on n'est que partiellement compensé par l'augmentation des dettes fournisseurs qui n'est que de 4,7 millions de dirhams. يعني انا ديك البوزوان ديالي، انا تشوف شكون نعرفوا ان اون فوا كنطلق فلوس لي كليون ديالي انا عندي بوزوان مزيان. اذا انا عندي بوزوان 11 مليون قلنا ياك، هذيك اللي صححنا مزيان، حيت طلقت 11 مليون الكريدي للناس. شحال غنغطي من ديك 11 مليون؟ غنغطي بداك الشيء اللي غيعطيني الفورنيسور ديالي، عاود ديك الكريدي اللي غيطلق لي الفورنيسور ديالي به غنعوض شويه البوزوان ديالي. شحال؟ غير 4 مليون فاصله 7. صافي واضح. يعني البوزوان راه غيتكومبونسا بارسيالمون ماشي توتالمون. صافي. دونك sur le plan financier cette double évolution n'est guère favorable mais ne pose pas de problème compte tenu du financement stable. اذا حنايا هضرنا غير على l'exploitation، هضرنا على البوزوان اون فون دو رولمون. ولكن اش كتقول لك؟ كتقول لك sur le plan financier cette double évolution n'est guère favorable، يعني هذه راه ماشي زعما ماشي favorable، لا ماشي زعما ديفافورابل هاد لا سيتوياسيون هادي، بحيث اننا ما تنساش راه ديجا عندنا لي فينونسمون بيرمانون كبارين على لاكتيف ايموبيليزي، يعني راه ديجا عندنا واحد الفون دو رولمون، اذا ما عندناش يمين نخافوا. صافي. دونك نو بوز با دو بروبليم كونت توني دي فينونسمون ستابل. لي فينونسمون ستابل هما لي فينونسمون بيرمانون، هما لو فون دو رولمون، لي فلوس اللي شاطو لك مورا ما مولتي لي زيموبيليزاسيون ديالك. اذا حاولوا تعاودوا هاد ليكزارسيس هذا، وديك الساعه اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه غادي ينزلها لي في الجروب. يلا الله يعاونكم.